موزايك FM وحكايات نتاع وفي. الراجل نعم ولد اختي اللي تحكي عليه، مزعمنا التوانسة والله، هو حاطين عليه و terrain. والله il peut pas être objectif، هكا هو عنده الحق. عنده حق يا ودي، ما كنتش ما عندوش حق. ما هو بنتي يا اخي، ما نحكيش عن تحكي على حتى موضوع، ما تحكيليش objectif و relatif ولا ادري شنو. الطفل مربيه، تعرف شنو معناتها مربيه؟ نعرفه، واللي معاه في الكرهبة نعرفهم. عندك الحق. ما قلتش هذوكم غالطين، هذوكم على اعصابهم، يعرفوه، كان ثبتوا يعرفوه، كل يوم يراوه يعني. كرهبته يعرفوه، انا من اللي شافوا الكرهبة كلموني، الناصر كامل يعرفوا. خايفين على الواحد. هو متصور ملوح بدبوسته وفي موزايك يقول لي ارهابي، الارهابي يحوس يحوس، يقولوا لهم هذا يشدوا والاخر يسيب. بالحق. لا يعني العرايض يسيب والاخر يسيب والاخر يسيب وتجي في اللي واحد. صحيح. وبعد جات في نص العباد.